اسهل والذ حريشات غير بيضة وحده، كيجيو هشاش كما كتشوفوا معايا ومشقين ما تشبعوش منهم وساهلين في التحضير، ما كياخذوش نهائيا الوقت، كيعطيو كمية وفيرة، كيجيو اكثر من رائعين. عندي هنايا اناء غادي نوضع فيه بيضة، غادي نوضع فيه زوج ديال ال sachets ديال la vanille، رشيشه ديال المليحه، كاس مع مرش ديال السكر سنيده، كاس قل ربع، وغادي نخدمو مزيان ونزيد كاس قل ربع ديال الزيت، كاس قل ربع ديال الحليب، وغادي نزيد يوغورت طبيعي. غادي نخلط كلشي مزيان ومن بعد غادي نزيد 4 ديال الكيسان ديال السميده كما كتشوفوا معايا، يعني 500 غرام، وكنضيف خميره الحلويات فئة 15 غرام. كنخلط كلشي مزيان. بالنسبة للخليط غادي يبان لكم شوية مطلوق، ماشي مشكل، تخليوه واحد 5 دقائق غادي يشد في راسو. ومن بعد كتجيبوا السميده كتفندوا فيها هكذا الحريشات، كديروهم بنفس الحجم، كتضغطوا عليهم شوية كتدخلوهم الفران. من بعد ما كيطيبوا ويتحمروا كتقدموهم بالصحة والراحة، راه كيجيو.